أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن خلق الإنسان من صلصال كالفخار خلق وخلق الجان من مارج من نار خلق وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان رب فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج بينهما برزخ لا يبغيان
فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي وله الجوار المنشآت في البحر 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 كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان
كل من عليها كل من قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم صدق الله